أهلا فيكم بحلقة جديدة من بيت اللبناني. اليوم بدنا نشوف كيف بدنا نعمل سويت اند ساور بالبيت. الحلو بهالوصفة لما نعملها بالبيت انه فينا نرجلج نحنا قديش الصوص هي حرة وقديش هي حلوة. فخلينا نبلش. اول شي بدنا نبلش فيه انه نغسل الحر كتير منيح، وانا بنقعه بمي مع شوية خل. من بعدها اكيد بصفي الحر كتير منيح من المي، وبدي هلأ بلش قطعهم. اذا بتحبوا كنتوا الحر بالصوص فيكم تستعملوا الحبات اللي بتجي حرة كتير مثل هول الرفاع، واذا ما بتحبوا كتير الصوص تكون حرة فيكم تستعملوا اللي بتجي حلوة، وفيكم تشكلوا من النوعين مثل ما انا عملت. ومنقطعهم بالسكينة لقطع كبيرة لانه اصلا بدنا نرجع نعملهم بالمكنة. انا بحط هون كم حبة توم مع الحر لانه بتعطي نكهة كتير طيبة للصوص. اذا كنتوا ما بتحبوا الثوم فيكن يا تقللوا يا حتى ما تحطوه، ما بيأثر، فيكن تلغوه من الوصفة. ما بدهم كتير وقت بالمكنة، بس بضربهم كم ضربة. وها هي بيكونوا صاروا جاهزين. يعني لاحظوا ما بدنا اياهم معجون كتير ناعم، بدنا اياهم شقف صغيرة. وهلأ صار وقت اني حضر الصوص تبع السويت اند ساور. بطنجرة بحط كباية مي وبزد لها كباية سكر، وبرجع بدي اضيف لها ملعقة كبيرة من الخل الابيض، ملعقة صغيرة ملح، وملعقة كبيرة صويا صوص. بحركهم كتير منيح لحد ما يدوب السكر، ومن بعدها بدي اضيف الحر اللي حضرناه. بحرك كل المواد مع بعضها، وهلأ بدي اتركهم على النار لحد ما يغلوا. لتسمك الصوص لازم اتركها 5 دقايق عم تغلي. اكيد بخفف شوي النار. بعد 5 دقايق بكون انا دوبت بكاسة صغيرة ملعقة كبيرة من النشا بملعقة كبيرة من المي الباردة، وبدي اضيفهم على الصوص تبعنا. ومن بعد ما اضيف النشا بتركهم بعد دقيقة على النار، ومن بعدها بطفي وبيكون صارت الصوص جاهزة. بس تبرد الصوص بضيفها على المرطبين. وصفتنا لليوم انا استعملت 200 جرام من الحر اللي مثل ما قلت لكم خلطته بين الحر القوي والحلو. هالكمية والمقادير اللي شفناها سوا عملت لي مرطبانين قد هيدا المرطبان اللي عم بتشوفوه بالفيديو. وطلعت الصوص كتير طيبة، اكيد اطيب من اللي بتشتروها من السوق، فبنصحكم تجربوها. فيكن تاكلوها مع الرز او سبرينج رولز او مع النودلز، عن جد مع كل شي هيدا الصوص طيبة. اكيد بنضبها وبنحطها بالبراد. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. اعملوا لنا لايك وسبسكرايب تما يروح عليكم اي شي من وصفاتنا، وباي باي.